ورجعت لكم بفيديو جديد على قناة مختصر الأفلام. قبل ما نبدأ الفيديو يا صديقي ما تنساش تصلي على النبي وتعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا المشهد الافتتاحي. بنتعرف على سبيستيان، موظف بنك هذا الطابع في بوتسدام واللي موجود في ألمانيا. بيحس إنه محبوس في روتين حياته الممل والعادي، لكن عنده اهتمام قوي بفك الخزن. دلوقتي بيصور فيديو لقناته الجديدة على اليوتيوب زي ما أنا بعمل كده بالظبط. خلال الفيديو بيحكي قصة مسلية عن لص خزائن مشهور اسمه هانز فيجنر، اللي صنع مجموعة من 4 خزائن مستوحاة من 4 أوبرات في سلسلة الرينج، واللي بيكونوا أول واحدة اسمها الراين جولد، والتانية اسمها الفليكري، والتالتة الزيجفريد، والرابعة جودر ديمروين. اتضح إن هانز صمم الخزنات دي بطريقة تدمر المحتويات لو حد حاول يفتحها بالقوة. يعني يا صديقي كان راجل عبقري، عمل الخزنة إنها تدمر المحتوى تدمير ذاتي لو حد حاول يتعامل معاها بالعنف. بعد ما خلص آخر خزنة واللي بتكون جودر ديمروين، حبس نفسه جواها للأبد رغم كل محاولات زمايله إنهم يحرروه، ما كانوش قادرين. وهانز مات جوه الخزنة، وفي الآخر الخزنة لسه مقفولة واترميت في البحر وبقت هي قبره الأخير. دلوقتي في شائعات عن أماكن الخزن الثلاثة الأولى، لكن محدش عارف هما فين بالظبط. الموضوع ده لسه من أكبر الألغاز في العالم. بعد ما خلص الفيديو سبيستيان نزله على قناته، لكن الفيديوهات بتاعته مش بتيجي عليها مشاهدات رغم إنه عبقري في فتح الأقفال، لكنه لسه ما قدرش يفك خوارزميات اليوتيوب. هو زعلان، قفل اللابتوب واستعد ليوم عمل تاني ممل. بعدين وهو بيعامل زبونة عصبية في البنك، سمع عن خبر انتشار الزومبي في أمريكا. في نفس الوقت حس إن الست قدامه بقت بتتصرف زيهم، فبيخلص طلبها بسرعة وبيمشيها. في وقت الراحة بيستلم أول مشاهدة وتعليق على الفيديو الجديد من حد مجهول. الغريب ده بيقول له إنه عايز يوريه مهاراته في مكان معين، هو بيديله العنوان والباسورد عشان يدخل. سيباستيان وهو متشوق بيقرر يروح المكان في الميعاد المحدد، ولما بيوصل بيقابل حارس أمن بيسمح له بالدخول بعد ما بيأكد الباسورد. جوه المستودع المظلم بيلاقي نفسه في مسابقة لفك الخزن، وبيتعرف على نفسه كمتسابق سابع رغم إنه مش فاهم في الأول، لكنه بيتفوق في كل جولة وبيطلع الفايز. لما الجمهور بيبدأ يهتف له بيشوف ست جميلة اسمها جندولين بتبتسم له. هنا بنعرف إن جندولين لسه مشهورة، بدأت تشترك في الجرايم من وهي عندها 6 سنين. عندها قدرة إنها تسرق مجوهرات وحاجات غالية في لمح البصر. دلوقتي مطلوبة في كل حتة. اليوم الجاي سيباستيان بيروح شغله كالعادة، لكنه بيقابل جندولين بالصدفة. بيتكلموا على قهوة، وجندولين بتقول له إنها هي اللي علقت على الفيديو بتاعه. من غير ما تضيع وقت بتوصل للهدف وبتكشف عن خطتها إنها تسرق الخزنات الثلاثة اللي صنعهم هانز. جندولين عايز سبيستيان ينضم لفريقها كخبير فك الخزنات بسبب معرفته الفريدة بهانز. بتشرح له إن عندها 96 ساعة بس قبل ما الخزنات تختفي. سيباستيان بيكون مصدوم، لكنها بتطمنه إن دي فرصته إنه يهرب من حياته المملة. بعد كده بتمشي من الكافيه، لكن بتمشي من غير ما تديله الكارت بتاعها. بالليل بنشوف سيباستيان بيفكر في الموضوع لساعات. من ناحية بيحس إن الخطة خطيرة جدا، لكن من ناحية تانية عايز يحس بمتعة حاجة غير قانونية. وفي الآخر طبعا يا صديقي بيقرر يختار الخيار التاني وبيروح للعنوان اللي اديتهوله. لما بيوصل جوندولين بيتعرفوا على باقي الفريق اللي بيتضمن الهاكر الماهرة كوريانا، وسواق الهروب رولف، ومصلح الفريق بريد. الفريق بيبدأ شغله على طول، وكوريانا بتكشف معلوماتها عن الخزنات وبتشرح إن الثلاثة مملوكين لملياردير اسمه بيلي وموجودين في أماكن مختلفة في العالم. بما إن مفيش وقت يضيعوه بيبدأوا سيرتهم الأولى في باريس علشان يستهدفوا خزنة الراين جولد. المشهد بيتحول لعملية السرقة. حسب الخطة سبيستيان بيدخل البنك الأول وبيستخبى في الحمام، وجوندولين بتيجي بعديه وبتطلب الدخول للخزنة باسم مزيف. كوريانا بتيجي بعد كده وبتعمل دوشة علشان تلفت انتباه الموظفين بعيد عن جوندولين. بيستغلوا اللحظة دي، وجوندولين بتخرج سبيستيان من مخبأه، والاتنين بيوصلوا لخزنة الراين جولد. لما بيقف قدام الخزنة الأسطورية سبيستيان بيبقى منبهر وبيتكلم معاها شوية، لكن بعد ما بيخلص بيفتح القفل بمهارة وفي وقت قصير. بعد لحظات فرح بيبدأوا يجمعوا الفلوس. سبيستيان بيكون قلقان إنه يشيل المبلغ الكبير ده، لكن جوندولين بتفكروا إن هدفهم مش الفلوس بس، لكن إنهم يبقوا أسطوريين بإنهم يفتحوا الخزنات المستحيلة دي. في الآخر بريد بيعمل دوشة أخيرة في البنك وبيخلي سبيستيان يخرج بالفلوس. السرقة الناجحة دي بتثبت فيه ثقة جديدة، والأول مرة في حياته بيحس إنه متقدم. في المشهد الجاي بنشوف ضباط انتربول فرنسا بيتجمعوا في اجتماع، وعميل اسمه ديلاكروا بيفحص تفاصيل سرقة
الراين جولد. اتضح ان ديلاكروا كان بيلاحق بريد وجندولين من سنين، لكن دايما بيهربوا. في اخر مواجهة ديلاكروا كان قابلهم، لكن بريد ضربه وهرب. ديلاكروا دلوقتي بيفهم ان الفريق عنده خبير خزن جديد، وانهم مخططين يسرقوا الخزنتين اللي فاضلين، وده بيديله هو وفريقه فرصتين تانيين انهم يمسكوهم. في نفس الوقت الفريق بيكون في المخبأ بيحتفلوا بنجاح اول سرقة. وسط الفرح كوريانا بتقرب من سبيستيان وبتطلب منه انهم يتقابلوا، لكنه بيرفض وبيقول انه مهتم بجندولين بس. كوريانا بتزعل شوية وبتقول ان جندولين مع بريد، لكنهم في فترة صعبة. بالليل سبيستيان بيروح لجندولين وبيبدأوا يتكلموا عن ماضيهم. سبيستيان بيحكي عن شغفه في فك الخزن، وجندولين بتقول عن مشاكلها مع أسرتها الغنية وقرارها انها تعيش لوحدها. للأسف بريد بيشوفهم مع بعض وبيزعل جدا. اليوم الجاي الفريق بيوصل بريج عشان السرقة التانية اللي هتستهدف خزنة الفليكيري، لكن من غير ما يعرفوا ديلاكروا وفريقه وصلوا هناك قبلهم وزودوا الإجراءات الأمنية. وبعد ما يراجعوا الخطة سبيستيان بيخش البنك متنكر في زي موظف، وكوريانا بتسهل طريقه عن طريق اختراق نظام أمن البنك. سبيستيان بيروح للكابو وجندولين وراه. في الوقت ده حراس الأمن بيبقوا شاكين لما بيشوفوا سبيستيان بيختفي من الكاميرات، ولما بيواجهوهم قريب من المصعد جندولين بتضربهم بحركات قتالية سريعة. بعد كده الاتنين بيوصلوا للخزنة ومستعدين يفتحوها. في نفس الوقت ديلاكروا بيحس ان في حاجة غلط، لكن مش عارف هي ايه بالظبط. بيفكر وبيقرر يروح البنك، لكن لما بيوصل للكابو بيتفاجئ ان الخزنة مش الفليكيري. يسأل مدير البنك عن الخزنة، والراجل بيشرح ان الفليكيري اتنقلت لبنك تاني عشان تكون في مكان آمن. كده يبقى ديلاكروا وفريقه راحوا المكان الغلط. من غير ما يضيع وقت بيركبوا في العربية بسرعة ويبدأوا يروحوا ورا اللصوص. من ناحية تانية حارس الأمن اللي شاف حاجات غريبة في الكاميرات بيشغل النظام الأمني وكل أبواب البنك بتتقفل. كده الفريق بقى مضطر ينفذ الخطة البديلة به. بريد بيبقى لسه مقنع وبيدخل المبنى وبيخدر الحراس عشان يدي سبيستيان وجندولين وقت زيادة. لما حارس البنك بيشوف اللي بيحصل بيشغل الإنذار والسلطات بتقفل كل المخارج. وسط كل ده سبيستيان بيفتح خزنة الفليكيري رغم إنه كان متوتر شوية. بيبقى مبسوط جدا بالإنجاز وبيحضن جندولين بقوة وبيقرب منها. لكن اللحظة الحلوة دي بتتقطع لما كوريانا تتصل بيهم بالراديو وبتطلب منهم يحددوا الموقف عشان بريد يقدر يخرج. بعد ما بيديلهم إشارة الموافقة بريد بيحاول يخرج، لكن الحارس بيضربه في كتفه. لكن بالرغم من كده بيقدر يهرب من الشباك وبيوصل لعربية الهروب مع رولف وكوريانا. بعدها بشوية سبيستيان وجندولين برضه بيخرجوا من البنك، بس بيخرجوا في الوقت المناسب قبل ما ديلاكروا وفريقه يوصلوا. الاتنين بيعدوا بسرعة ناحية العربية وبريد بيمد ايده ويشد جندولين جوه، لكن بسبب الغيرة يا صديقي بيزق سبيستيان بقوة ويخليه قدام الشرطة. سبيستيان بيلاقي نفسه مطارد، فبسرعة بيجيب عجلة ويبدأ يهرب. بيمر من حتت ضيقة جدا وبالحظ بيقدر يوصل للقطر وبيقدر يهرب. لكن رغم انه مبسوط انه هرب وفرحان بانجازاته الا انه بيحس بخيانة كبيرة. في العربية بريد وجندولين بيتخانقوا. بريد بيبرر فعلته وبيقول انهم اصلا كانوا مخططين انهم يتخلوا عن سبيستيان بعد السرقة، وكمان بيقول انهم مش مضطرين يسرقوا خزنة الزيجفريد لانهم معاهم فلوس بالمليارات. لكن جندولين اللي بدأت تقع في حب سبيستيان بتغلي من الغضب وبتقرر تمشي من العربية. بريد بيحاول يمنعها وبيقول انه بيحبها، لكنها بترفض وبتمشي. كوريانا كمان بتنضم لها، والاتنين بيقرروا يلاقوا سبيستيان علشان يفتحوا خزنة الزيجفريد مع بعض. في المشهد الجاي سبيستيان بيرجع البيت وبيلاقي البنات مستنيينه. البنتين بيعتذروا له لانهم خانوه. جندولين بتقول له ان رولف وبريد كان همهم الفلوس بس، لكن هم الثلاثة عايزين يبقوا لصوص اسطوريين علشان فتحوا خزن هانز. بتقترح انهم يتجمعوا تاني عشان خزنة الزيجفريد. سبيستيان في الاول بيكون متردد خايف البنات يخونوه تاني، لكن لما جندولين بتوعده انها مش هتسيبه بيوافق. الثلاثة بيستعدوا وبيسافروا سانت موريتس في سويسرا عشان خزنة الزيجفريد الموجودة جوه كازينو هناك. ديلاكرو المرة دي بيختار اسلوب حذر وبيقرر يستنى لحد ما الانذار يضرب قبل ما يتحرك، مصمم انهم ما يتفرقوش زي المرة اللي فاتت. فبيصبر هو وفريقه مستنيين 8 ساعات كاملين لحد الخزنة ما تتنقل من الكازينو. في الوقت ده فريق ديلاكرو بيسيطر على اتصال لاسلكي بين كوريانا وسبيستيان، وبيكتشفوا ان السرقة هتبقى الساعة 5 الصبح. فبيستنوا بدقة وبيدخلوا المكان بالظبط الساعة 5، لكن بيلاقوا الخزنة اتنقلت من 90 دقيقة. كده ديلاكرو بيفهم ان كوريانا كانت قصدها تسرب الاتصال علشان تضللهم، وان الخزنة اتنقلت بالفعل. في مكان تاني بنشوف جندولين وسبيستيان في عربية نقل وسبيستيان بيفتح الخزنة. في نفس الوقت بريد ورولف بره الكازينو عايزين يسرقوا الفلوس من الفريق القديم. بيتتبعوا مكان جندولين عن طريق الموبايل وبيبدأوا يمشوا وراها. كوريانا اللي لسه بره الكازينو بتحاول تمنعهم، لكن بالعكس بيسيطر عليها ديلاكرو والفريق. قبل ما تستسلم بتنبه
بينبه جندولين عن بريد. جوه العربية سبيستيان بيفتح كل الأقفال السبعة لخزنة الزيجفريد، وأخيرا بيفتحها والفرحة بتكون مش سايعاهم. بيبدأوا يجمعوا الفلوس، لكن فجأة بريد بيظهر وبيوجه السلاح ناحية سبيستيان وبيحاول يضرب، لكن المسدس بيعلق. جندولين بتقول له إنها لعبت في سلاحه من زمان علشان ما يقتلش حد. بعدين بتخرج سلاحها هي وتسيطر على الموقف، وبتكتف بريد ورولف في العربية قبل ما تمشي مع سبيستيان. طبقا لخطة الهروب، جندولين وسبيستيان بيوصلوا للمراكب، بس قبل ما ينزلوها سبيستيان بيقول لها بخوف إنه بيحبها. فجأة ديكرو بيظهر وماسك سلاح عايز يسجنهم للأبد، لكن جندولين اللي كمان ماسكة سلاح بترفض تستسلم وبتبدأ تفاوضه وتعرض عليه إنها تسلم نفسها بشرط إن سبيستيان يتحرر. ديكرو بيفكر لكن بيوافق. جندولين بتقول لسبيستيان يهرب وبتطمن إنهم هيتقابلوا تاني وإنهم هيفتحوا خزنة جوتردم روينج سوا لما تخرج. بقلب تقيل سبيستيان بيسافر بالمركب مصمم إنه هيرجع لها. المشهد بيتحول لفترة بعد كده بنلاقي سبيستيان بقى صاحب محل أقفال وسمى المحل على اسم جندولين. وفي يوم من الأيام زبونين بيجوا للمحل وبيوروه تصميم خزنة جوتردم روينج وبيطلبوا منه ينضم لفريقهم علشان السرقة الأخيرة. سبيستيان بيبتسم وبتكون ابتسامته ديت إشارة على إنه مستعد للسرقة الأخيرة. وبكده يكون خلص فيلمنا يا صديقي، ونتقابل في مختصر فيلم جديد.